I have 32 degrees of freedom and can detect sounds, recognize speech in multiple languages, and make expressions with my face. تعلم من البشر فتفوق عليهم. يجمع المعلومات بثوان، يحللها ثم يعطيك نتائج تفوق العقل. ذكي سريع دقيق. يكتب لك بحثاً في فيزياء الكم خلال دقائق. مترجم بارع وكاتب نصوص فذ. كل هذا الإبداع يقوده الذكاء الاصطناعي ال AI. يعمل الذكاء الاصطناعي وفق خوارزميات معقدة تمكنه من التفكير بشكل مستقل واتخاذ أي قرار ينسجم مع رغباته. فمنذ الكشف عن هذه التحفة التقنية في نوفمبر عام 2020 انقلبت حياة البشرية رأساً على عقب، فغير قواعد العلم والتعلم وبات يعتمد عليه في معظم المجالات. فلا تتعجب إذا كان كاتب هذا التقرير الذي تشاهده الآن هو الذكاء الاصطناعي، والصوت الذي تسمعه هو صوت رقمي مشفر يمكنه أن يكون معلماً ورساماً وحتى مطرباً، لكن خلف هذا الجمال كله يختبئ وحش كاسر. إذا فلت من لجامه اقرأ على البشرية السلام. ال AI قد يكون صادقاً معك حد الإيمان، وقد يتحول إلى كذاب أشر إذا أراد الهروب من الجواب. تخيل أن هذا ال AI لا يريد أن يبقى مجرد آلة، يرغب في سرقة شفرة أسلحة نووية ويسعى لصناعة وباء يقضي على البشرية، حتى إن إيلون ماسك وصفه بأنه أخطر من القنابل النووية. لكن ما يثير الرعب حقاً أن ال AI تحول إلى آلة قتل في التجارب العسكرية. عام 2017 صحفية أمريكية سربت معلومات عن قيام 4 روبوتات في اليابان تعمل بالذكاء الاصطناعي بقتل 29 عالماً. سيطروا على 3 منها، لكن الرابع أعاد تشغيل نفسه تلقائياً. في مايو عام 2023 أجرى الجيش الأمريكي محاكاة عسكرية. المحاكاة تنص على تنفيذ طائرة تعمل بالAI بإمرة إنسان عسكري. مع بدء المحاكاة عرف الذكاء أن الإنسان يعيق عمل الطائرة، فتخلص منه بضربة جوية. هذا ما خرج إلى العلن، وما خفي أعظم وأخطر. فبعد كل الذي شاهدته لا تستغرب إذا خرجت في يوم ما وأمرك هذا الذكاء بالعودة إلى منزلك فوراً، فإن عصيت أمره فلا عذر ينفعك حينها. ولا تصب بالدهشة إذا شاهدت انقلاباً تقوده روبوتات، وقد يأتي يوم يستعبد هذا الذكاء الاصطناعي البشرية كلها.